مرحبا. اليوم بدنا نحكي عن البروكسيزم او كز اسنان. الشخص اللي يعرف انه عنده اياه بيوعى الصبح عنده دائما وجع بهيدي المنطقه. اول عضله التمبرال يلي بيجي فوق الدينه. انتو بعذبك ايديك بايديك، تيني ايديك هيك. كيف انا عم بعمل بصير تعمل مثلي. ها، فوق الدينه. جربي لشوف. ايه بدك تشدي شوي صغيره كثير منيح. بينعمل 5 مرات مثل عقارب الساعة و5 مرات عكس عقارب الساعة. فينا العضل نلقطه ونشده لفوق. افتحي تنميك، افتحي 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 وسكري. عم تحسي بالستريتش اللي عم بيصير هون. كمان بنعملها 10 مرات. بيرجع من بعد ما نخلص من التمبرال ماسل ننزل على الماسوتير. الماسوتير هو العضل اللي بيجي هون. اوكي، يلي هو بيجي هون. كمان نفس التكنيك نشتغل 5 مرات طريقة دائرية مثل عقارب الساعة و5 مرات عكس عقارب الساعة. بعد ما نخلص رخي تنك، رخي افتحي تنك شوي، رخي بتحركوا حنك تبعولكم هيك. التزموا بهذا الموضوع على القليلة شهر شهر ونص كل ليلة قبل ما تناموا لتاخدوا أحسن نتيجة. ومثل العادة نتمنى السلامة للجميع.